كيبدا الفيلم ديالنا مع الدكتور مهران اللي كان ساكن في كندا هو والزوجه ديالو اللي كانت حامله، واللي كان كيخدم على واحد البحث وكيحاول باي طريقه يتواصل مع الفضائيين، حيت كان الهدف ديالو يكتشف الحياه خارج الكوكب. ومن بعد بزاف ديال المحاولات والاتصالات قدروا يردوا عليه وصيفطوا ليه اشاره. هو عيط على مراته وقال بانهم جاوبوه وبانه نجح في الاختراع والبحث ديالو، وبانه خاصو يمشي للشركه اللي كيخدم فيها ويبلغهم بانهم تواصلوا مع الفضائيين. وفعلا مشى لعندهم وعاود لهم كل شيء، ولكن هما بداو كيضحكوا عليه وقالوا ليه بانه غير كيحلم وكيضيع عليهم وقتهم وهم يخليوه ومشاو. وفي طريقه كان كيهضر مع مراته وهو مقلق وهي كتكسواسي فيه حيت ما كانوش متيقينه، وهما يشوفوا واحد المركبه فضائيه فوقهم وكان فرحان ومتحمس وما كانش متيق بان الفضائيين جاو. ولكن للاسف وقع مشكل في السياره وهي تقلب بهم وقدرت مرته تخرج منها، اما هو فمات في وسطها. ومن بعد مده طويله سونيا كتسمع الطبيب كتعاود ليه على الحادثه اللي وقعت وبانها كانت حامله وما كان عندها حتى حد في كندا. ومن بعد ما ولدت روهيت رجعت لبلادها الهند. هو يصدمها الطبيب وقال بان هاد الحادثه هي السبب في تدمير وتدهور الدماغ ديال روهيت، ولهذا الشيء غادي يكون النمو ديالو ماشي طبيعي، يعني في عمره 8 سنين بحال الا عنده عامين، وغادي يكون ضعيف في قرايته وغادي يبقى هكا حتى يكبر. ويتسولوا على العلاج ويقول له واخا يدير العمليه على دماغه ما غاديش تنجح ليه حيت النسبه ديال النجاح ديالها ضعيفه، وإلا فشلت العمليه يقدر يتشلل او يموت. وهي تصدم وخافت وقالت لي بان غادي تقبل ولدها كيف ما هو. وهنا روهيت كان كيلعب مع صحابو وهو فرحان، ومن بعد كنشوفوه كبر وكان ناشط حيت صحاب ليه نجح في المدرسه. ولكن الام ديالو قالت ليه بانه غادي يعاود العام حيت سقط في نفس القسم. هو يغضب وبدا كيبكي وكيلوم في الاستاذ وبانه هو اللي سقطو، وقال بانه غادي يقرا مع دراري جداد وغادي يبقاو يضحكوا عليه حيت هو كبر منهم وطويل عليهم، وبانه ما بقاش باغي يقرا. وهنا الام ديالو بقى فيها روهيت وقررت باش تمشي عند المدير وبدات كتهضر معاه باش ينجحوا، وقالت ليه بان نفسيته غادي تدمر الا بقى في نفس القسم. ولكن المدير رفض وقال لها خاصو يدخل مدرسه خاصه للدراري اللي في الحاله ديالو. ولكن هي قالت لي بان مدينته ما فيهاش مدارس خاصه، ولكن غادي تحاول تمشي العام الجاي تسكن في ديلهي وتسجلو في مدرسه خاصه تماك. وبدات كترغب فيه وكترجاه وكتبكي حتى وافق ينجحوا، ولكن بشرط غادي يكون اخر عام غادي يقرا فيه في مدرسته. وهنا روهيت كان في المدرسه وكان فرحان، وكيبان لينا الفرق ديال السن والطول ما بينه وبين التلاميذ. ومن بعد ما خرجوا كانوا كيلعبوا وهما فرحانين وكيغنيو. وواحد النهار هما في طريقهم تلاقاو شي وحدين راكبين في الموطورات وطلبوا منهم يخويو لهم الطريق باش يدوزوا هما الاولين، ولكن الدراري رفضوا وهما يهبطوا ليهم. ولكن روهيت وصحابو بداو كيضربوا فيهم وهما يهربوا. وهنا صحاب الموطورات تبعوهم وهما يتفاجئوا بالبوليس. هبط واحد الضابط وعطاهم مخالفه بسبب السرعه. هو واحد فيهم سميتو راج قال لي واش ما عرفتيش شكون انا، ولكن الضابط جاوبو قال لي بانه كيعرفوا ولد القاضي هاري وما داهاش فيه. وفي نفس الوقت عطاه مخالفه واحده اخرى بسبب انه كيتباهى بالسلطه ديال الاب ديالو. وهنا كنشوفوا نيتشا كتقلب على الفيلا ديال القاضي اللي هو صاحب الاب ديالها. وفي نفس الوقت شاف روهيت وصحابو ويتسولهم على الفيلا، وكان روهيت غادي يقول لها فين جات، ولكن صحابو قالوا ليه يستغلوها باش تديهم للسينما. هما يركبوا معها قدروا يتفلاو عليها وخلاوها توصلهم للسينما. وهي تعصب عليهم وبدات كتلوم في روهيت حيت هو الكبير، ولكن صحابو بداو غير كيضحكوا عليها. ومن بعد روهيت عاود كلشي للام ديالو وقال لها حتى الهضره اللي قالت ليه نيتشا، وتقول ليه الا طلب منه شي واحد يعاونو خاصو يعاونو وخاصو يكون مزيان مع كلشي وما يضحكش على الناس، وإلا شاف مره واحده اخرى هاد البنت خاصو يطلب منها السماحه. وفي نفس الوقت كتمسح الكمبيوتر ديال الاب ديالو هو يسولها عليه، وهي تقول ليه بان الاب ديالو هو اللي خسرو باش يتواصل به مع الفضائيين. هما يعيطوا ليه صحابو باش يمشيو للحفله اللي كانت في الفيلا ديال القاضي وكان فيها راج وحتى نيشا. اما صحاب روهيت فكانوا مشغولين كياخذوا الماكله وكيتخباو تحت الطبله. وروهيت في هذه اللحظه كيساين ماكله وحده اخرى وهو كيعيط على صحابو بالغلط شط فرجل ديال نيشا، وغير هبطت شكون لقات روهيت وهي تصدم. اما هو فقلب عليها الطبله ديال الماكله ومشى كيجري. والنهار الثاني كنشوفوا نيشا في الصالون كتقد في شعرها وكتمعصبه من روهيت، وغير شافها في الصالون هو يقرر يعتذر لها في ورقه ورسم فيها وجه كيضحك، وغير با يحطها لها في الطوموبيل وهو يشوف وراج وصحاب اللي باغي يسرقها وبدا كيدابز معاه. وهي تشوفهم نيشا وقالت ليه بانه هو الشاب اللي كان في الحفله، وغير جات بدات كتخاصم معاه وكتبغي تديه للبوليس. ولكن روهيت ما داهاش فيها وكان غادي بحالو. ولكن الراجل صحابو داروا في الوسط وبداو كيضربوا فيه وكيضحكوا عليه ورسوا ليه التخوتانيت ديالو. وهو صاحبو مشى كيجري باش يعيط على الام ديالو، وغير جات لقاتو كيبكي وشافت الورقه اللي اعتذر فيها في الارض. وهنا راجل نيشا كانوا فرحانين بداكشي اللي داروا لروهيت وقالوا بانه يستاهل داكشي اللي داروا فيه. ويجي الام ديالو قالت لهم بانه ولده ما يستاهلش يعاقبوه، وبدات كتغوت على راج وقالت ليه ما غاديش تلوم نيشا حيت هي ما كتعرفش روهيت. ولكن الراج كيعرفو مزيان وكيعرف الحاله ديالو حيت كانوا صحاب في المدرسه. وقالت نيشا بانه ما كانش باغي يتبسل عليها ولكن جا باش يعتذر لها وصافي، ولاحت عليها الورقه ومشات. وهنا نيشا بقى فيها الحال من هادشي اللي سمعات وحست بالذنب حيت هي السبب اللي خلى راجل صحابو يضربوه. هنا روهيت شاف واحد البيكالا حدا الدار، هو يفرح حيت صحاب ليه الام ديالو اللي شراتها ليه، ولكن كانت نيشا اللي جابتها ليه باش تعتذر ليه. وغير شافها هو يغضب وما بغاش ياخذها منها، وهي تمشي عند نيشا وبدات
ولات كتعتذر ليه وطلبت منه باش يكونوا اصدقاء، وقالت لي بان رجل صحابو حتى هما غاديين يعتذروا ليه. هو يفرح وقبل الاعتذار ديالها، ومن بعد داتو عند رجل صحابو وسلم عليهم واعتذروا ليه كاملين. ويجي وحده من صحابها وطلبت من روهيت باش يرقص معاها، ولكن هو رفض حيت ما كيعرفش. هما يعمروا ليه الكاس بالمشروب وعطات ليه باش يشربوا بالسيف عليه، ولكن نيشا غير شافتها بدات كتخاصم معاهم وقالت لهم باش يبعدوا منه. وهي تفاجأ بروهيت ما كاينش، وهنا روهيت كان غادي في الطريق وماشي في الوعي ديالو، ويتبعوا بداو كيغنيو وهما فرحانين وناشطين. ومن بعد صحاب روهيت طلبوا منه باش يعطيها الورد هديه، وقالوا ليه الا قبلاتو منه راها معجبه به، ولا ما بغاتوش راها ما كتبغيش. وداك الشيء اللي كان نفذ هضرتهم كامله ومشى عطاها الورد وكانت فرحانه معاه. ومن بعد داتو لعائلتها وعرفتو ليهم، وفي نفس الوقت مشات تخدم في الكمبيوتر. هو جي عندها وقال لها باش تعلمو، حيت عندهم كمبيوتر في الدار ديال الاب ديالو، ولكن هو ما كيعرفش غير يخدمو وخاصها تعلمو، وهي توافق باش تمشي معاه. ومن بعد ما مشاو للدار وجبدوا الكمبيوتر، نيشا تفاجأت به حيت كان كمبيوتر غريب. هو يقول لها بان الاب ديالو كان كيتواصل به مع الفضائيين، وغير دخلت لقات واحد البرنامج خدام، وغير دخلت البرنامج بداو كيتواصلوا به مع الفضائيين وكانوا فرحانين. ومن بعد راج كان عنده ماتش وكان كيلعب مزيان، ونيشا كانت كتشجعو، وبالصدفه شافت روهين حتى هو كان كيتفرج، وغير شافها هو يهبط باش يمشي لعندها وداز من وسط الملعب. وراج كان باغي يضربو ويسمنعو نيشا وداتو معاها. وفي الليل روهيت مشى بوحدو يتعلم كرة السله باش يعجب نيشا، وهو يجي لعندو راشو صحابو بداو كيتنمروا عليه، وقال لي بان غادي يعلمو يلعب كرة السله. هو يفرح روهيت وتيقو، ولكن راج كان غير كيضحك عليه وبدا كيضربو بالكره على وجهه حتى طيح ليه النضادر وما بقى كيشوف والو. هو يقول ليه راج ما يبقاش يقرب من نيشا. ومن بعد روهيت مشى كيبكي وكيقول علاش كيضحكوا عليه وكيعاقبوا على شي حاجه هو كاع ما دايرها، وحتى حد ما كيعاونو وكيأذيوه. هو يسمع شي صوت من الكمبيوتر وغير مشى يلعب فيه، هو يصيفط رساله بالغلط للفضائيين وكيقول لهم باش يجيو. وفعلا الرساله وصلت والضو بدا كيتصفى وكيتشال وكلشي بدا كيتحرك وكيتزعزع بحال شي عاصفه. ويتنوض الام ديالو بدات كتخاصم معاه علاش خدمو، بدات كتضرب فيه، وهي تجي مركبه فضائيه وكلشي كان كيشوف وكانوا مصدومين، وحتى وسائل الاعلام هضروا عليها والروينه وقعت. والسلطات كانوا كيقلبوهم يشوفوا البلاصه اللي هبطت فيها المركبه الفضائيه، وكانوا كيظنوا بان مدينتهم متميزه، داكشي علاش الفضائيين اختاروا يهبطوا عندهم، وبان مدينتهم غاديه تشهر. ومن بعد سونيا خبات الكمبيوتر باش تهنى منه، ويتشوف روهيت كيرسم في واحد القله، وغرس ولاتو شنو كيدير. هو يقول لها بانه كيرسم ليها العينين والفم حيت غادي يمشي للمهرجان وباغي يكون بحال الفضائيين، وهي تصدم منه ما خلاتوش يخرج. هو يغضب عليها وبقى فيه الحال. ونا كنشوفوا القاضي مع عائلته، كانوا معاهم حتى المسؤولين الكبار ديال المدينه، وكانوا كيهضروا على الموضوع ديال الفضائيين. هو يقول لهم بالضبط بان المركبه مشات، ولكن بقى واحد منهم في المدينه حيت شافوا الاثار ديال شي كائن غريب في الغابه، وبداو كيخططوا باش يقلبوا عليه ويشدوه حيت بالنسبه لهم غادي يكون انجاز كبير. وفي نفس الوقت روهيت كان حدا الدار وكان مقلق، هو يشوف شي حد في الجهه ديال الغابه وكان كيظن بانه واحد من الاصدقاء ديالو، ويغضب عليه وقال لي بانه ما غاديش يخرج. هو يهرس القله اللي في يديه وخاف منه الكائن الفضائي ومشى. وفي الصباح ناض روهيت وهو يشوف القله اللي هرسها صحيحه، هو يتفاجئ. وفي نفس الوقت جات لعندو نيشا وقالت لي بانه كاين شي كائن فضائي في الغابه. وهنا روهيت تاكد بان الكائن اللي شاف في الليل هو الفضائي، وقال بانه هرس القله، ولكن من بعد لقاها صحيحه وهي تيقو. وقرروا باش يمشيو للغابه ويقلبوا عليه. وهما في الغابه هجبوا الكلاب على روهيت، ولكن نيشا قدرت تحرك عليهم. وهما يشوفوا الكائن الفضائي مخبي مورا الشجره حيت كان خايف. هو يقرب ليه روهيت وسلم عليه وطلب منه باش يكونوا اصدقاء. وهو يشوف الكائن الفضائي الجرحه ديال الكلب اللي في اليد ديال روهيت، هو يخدم القوه ديالو ودوزها ليه على يديه وعالجها. ويتقول ليه نيشا خاصهم يديوه معاهم ويخبيوه حيت الا بقى في الغابه غادي يتهجم عليه الحيوانات او غادي يشدوه للبوليس. ومن بعد كنشوفوا الضابط كان في الغابه كيصور الاثار ديال رجلين الكائن الفضائي. ومن بعد مشى يتواصل مع شركه ابحاث الفضاء الامريكيه باش يصيفط لهم التصاور. وهنا روهيت ونيشا كانوا كيهضروا مع الكائن الفضائي حيت كانوا مخبيينه في الدار، ويقول لهم بان القوه ديالو كياخذها من الشمس. وغير سولوا علاش ما مشاش مع الفضائيين اللي جا معاهم، هو يرد عليهم بانهم فجاو الارض شافوا شي حيوانات وخافوا منها ومشاو كيجريو، ولكن هو ما قدرش يلحق عليهم، وهذا الشيء اللي خلاه يبقى في الارض. وفي نفس الوقت دخلت عليهم الام ديالو وطلبت منهم باش يجيو يفطروا، وهما بداو كيخبيوه في واحد السله وكيغطيو فيه باش ما تشوفوش الام ديالو. وهنا صحاب روهيت كانوا كيلعبوا البيسبول وهما يضربوا الكره وهرسوا السرجب ديال البيت ديال روهيت، وغير دخلوا باش يجيبوا الكره وهم يشوفوا الكائن الفضائي وبداو كيغوتوا خرجوا مخلوعين. وهم يجيو روهيت ونيشا وبداو كيهدنوا فيهم وعاودوا لهم كل شيء ودخلوهم يعرفوهم عليه وقالوا لهم باش ما يعاودوا حتى لواحد. وبدا كيلعب معاهم الفضائي وكانت عنده قوه خارقه وسماوه جاتو.
ومن بعد كنشوفوهم ناشطين وكيغنيو ليه وكانوا فرحانين به. وهنا راجل مشى عند الاب ديالو والاب ديال نيشا وطلب منهم باش يتزوج بنيشا وهما يوافقوا، والخبر انتشر في البلاد كامل وصل حتى صحاب روهيت وهما يمشيو لعندو قالوها ليه، هو يغضب وتقلق وغير مشى يهضر مع نيشا ويشوفها هي وراج وكان كيظن بانها كتبغي وباغي يتزوج به، ولكن نيشا مشات حيت ما كانش باغي يتزوج به. ومن بعد روهيت رجع للدار وهو مقلق وغير سولاتو الام ديالو علاش معصب، هو يقول لها بان نيشا غادي يتزوج براج وتقول لي بانهم مجرد اصدقاء وماشي حيت كتهضر معاه وكتعامل معاه مزيان راها كتبغيه. ولكن روهيت بقى كيبكي وبقى فيه الحال وقال لها علاش هو ماشي بحال الناس الاخرين، ويتقرر باش تعاود ليه كلشي ويسقوا ليه بان هادشي كامل كان وقع ليه بسبب المركبه الفضائيه اللي كان شافها الاب ديالو وخلاتو يدير حادثه. وهادشي كامل جادو كان كيسمعه هو يبقى فيه روهيت، وفي اللي جادو مشى هو يخدم القوه ديالو عليه وعالج من المرض ديالو. وغير ناض روهيت من النعاس وهو تصدم وتفاجئ انه كيشوف بلا نظاظر، وحتى طريقته في التفكير تبدلات ورجع كيقرا مزيان وكان كيحل العمليات بلا ما يكتبها. ومدير ديال المدرسه غير شاف الذكاء ديالو قرر باش ينقلو لقسم واحد اخر يناسبو. ومن بعد روهيت كان مع صحابو وما يشوفوا راجل صحابو وكانوا كيلعبوا كره السله، هو واحد فيهم يرمي الكره على روهيت وكان باغي يضحك عليه، ولكن روهيت تعصب وضرب الكره بواحد القوه حتى جات في الوجه ديال صاحب راجل وطيراتو وغير بغاو يهجموا عليه هو يضربهم كاملين. ومن بعد روهيت تلاقى مع نيشا وقال لها بانه غضبان عليها حيت غادي يتزوج براج، ولكن هي قالت ليه بان ما غادياش تتزوج بواحد ما كتبغيهش. هو يفرح وقال لها بانه باغي يتزوج بيه، ولكن هي ردت عليه وقالت ليه بان الزواج مسؤوليه وهو ماشي قد الزواج. ومن بعد روهيت مشى عند جادو بدا كيهضر معاه وكيعاود ليه شنو وقع في المدرسه وكان فرحان بزاف وعرف انه تحسن بسببه وخد هاد القوه كامله منه هو يشكره. وغير جات الام ديالو هي تفاجأ وتصدمت فاش شافت جادو ويقول لها روهيت بانه كائن فضائي، وغير بغات تعيط للبوليس هو يتصل بها المدير وقال لها بان روهيت قدر يحل شي عمليات ديال قسم واحد اخر وبانه تعافى. وهي تصدم فاش عاود لها روهيت بان جادو هو اللي رجعو لطبيعته، وهي تمشي عند جادو عنقاتو وشكراتو بدات كتبكي من الفرحه حيت هو اللي عالجو وعطاه القوه. وهنا كنشوفوا روهيت في الملهى وكان لابس الباسكيله قبل العمر ديالو، ومن بعد مشى عند صحابو وجمعهم باش يديروا فريق ديال كرة السلة حيت الراجل طلب منه باش يدير تحدي معاه، واللي ربح الماتش هو اللي غادي يتزوج بنيشا. هو جادو يقرر حتى هو باش يعاونهم بالقوه ديالو. ونهار ديال المباراة نيشا شافت الفرقة ديال روهيت هما اللي مسيطرين وكيسجلوا واخا كانوا قصارين وكانوا كيطيروا في اللعب ديالهم وكلشي كان كيشجعهم ومصدومين من اللعب ديالهم. وهنا عرفت نيشا بان جادو كاين في القاعه هو اللي كيعطيهم القوه وكيعاونهم، وفي الاخر الفريق ديال روهيت هو اللي ربح وخداو الكاس وكانوا فرحانين. وراج كان معصب وما كانش متيق الطريقه باش كانوا كيطيروا، هو يقرر باش يمشي عند صحاب روهيت ويعرف منهم كلشي، وكان باغي يعرف شنو عندهم في الكيس، ولكن هربوا بالكيس اللي فيه جادو طاح في الغابه. وهو يشوف واحد البوليسي وعرفوه هو الكائن الفضائي وقرر باش يتصل بالقوه باش يجيو ويحاصروا جادو، ولكن روهيت جا وخداه والبوليس تبعوه. ومن بعد روهيت مشى للدار وقالت ليه الام ديالو بانهم خاصهم ينقذوا جادو وطلبت منه باش يتصل بالفضائيين باش يجيو يديوه، ولكن جادو قال لهم الا مشى القوه اللي عند روهيت ما غادياش تبقى. ولكن روهيت كان مقلق وقال لي بان حياته عنده حسن من القوه اللي عطاه وهو مستعد يرجع كيف ما كان، المهم يكون هو بخير. وفي نفس الوقت البوليس جاو للدار ديال روهيت وحاصروهم، والضابط طلب من روهيت باش يسلم ليه الكائن الفضائي، ولكن روهيت رفض وكان غادي يهرب. هو يتفاجئ بالمركبه الفضائيه جاو باش ياخذوا جادو، وروهيت بقى كيبكي وهما يجيو البوليس وشدوه، ولكن المحكمه عطات ليه براءه بسبب المرض ديالو. وهنا روهيت كان مع نيشا وهما يشوفوا راجل صحابو بداو كيستفزوا فيه، هو يضربوا روهيت حتى طيروا وهي ترجع ليه القوه ديالو من جديد وما بقاش محتاج يدير نضاضر، وكانوا فرحانين حيت جادو قدر يرجع ليه القوه ديالو وصيفط ليه اشاره كيشكروا فيها حيت عاونوا ورجعوا للعالم ديالو. وروهيت ربح الانسان اللي بغاها وكمل حياته وهو مرتاح. وهنا غادي يكون سال الجزء الاول من الفيلم ديالنا، فكنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم فما لكم لا تقولوا لي في لي كومونتير وديروا لايك للفيديو، تابونوا في القناه الا كنتو جداد، تكليكيو على زر الجرس باش يوصلكم اي جديد غادي ندير ان شاء الله. فبلا ما نزيد نطول عليكم، نتلاقاو في الفيلم الجاي، السلام عليكم.